واش فراسك باللي امازون خسرت 1 تريليون دولار في هذه الاواخر؟ والسبب غادي يصدمك. امازون من اكبر الشركات في العالم، وهي اول شركة في العالم كتخسر 1 تريليون دولار في القيمة السوقية ديالها على حسب موقع بلومبرج. من بداية 2022 حتى لدابا امازون خسرت 48% من قيمة السهم الواحد ديالها مقارنة بيوليو 2021، فاش كانت الشركة وصلت القيمة ديالها ل 1.9 تريليون دولار امريكي. وفي بداية هذا الشهر ديال نوفمبر نزلت القيمة السوقية ديالها لاقل من 1 تريليون دولار. واكبر 5 شركات ديال التكنولوجيا في امريكا بالفعل فقدوا 4 تريليون دولار تقريبا في القيمة السوقية ديالهم. والسبب اللي كلشي عارفوه هو التضخم، والناس ما بقات كتشري داكشي اللي ما خصها لان ارتفاع الاسعار خلاها تفكر قبل ما تشري. وهذا الشيء كيوقع حتى في المغرب وفي العالم كامل تقريبا بسبب المعيشة وارتفاع اسعار المحروقات خلات امازون تخسر هذا المبلغ الهائل من القيمة السوقية ديالها.